السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في مطبخ سعيدة. إن كنتم سعيدة نتمنى الفيديو يلقاكم في أحسن الأحوال. اليوم نشارك معكم واحد الوصفة روعة، نتمنى تجربوها وتقدر تنال الإعجاب ديالكم. شوفوا معايا، هنايا كرواسة أولا القرص، كرواسة معمرة بالشوكولاتة، كتجي هائلة. تقدروا ديروها لوليداتكم ياكلوها في الكوتي الفطور، ديوها معاهم المدرسة. شوفوا معايا كتجي هائلة، قطنية خفيفة. شوفوا معايا العجين كيف كيجي قطني، كيطيب مزيان، هائله. غادي ندوزو لطريقه التحضير. بسم الله على بركه الله. هنا عندي 500 مليلتر ديال الحليب يكون دافي كيف ما كتشوفوا راه دافي، يعني نصف لتر ديال الحليب. هنايا نصف كاس ديال السكر الخشن، وهنايا 2 معالق ديال الخميره ديال العجينه، 2 معالق. بالنسبه للسكر تقدروا ديروا حتى كاس ديال السكر، كيبقى السكر على حسب الذوق ديالكم. بسم الله. انا غنضيف الحليب، بسم الله. مهم انه يكون دافي. غنضيف السكر، ونضيف 2 معالق كبار ديال الخميره ديال الخبز. نخلط الكل جيدا حتى كيذوب السكر مع الخميره. ونسد عليهم، غنخليهم يتفاعلوا مزيان لواحد المده ديال 10 ديال الدقائق. هنايا من بعد ما دازو 10 ديال الدقائق كيولي على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. كيتفاعل الخط، كتفاعل الخميره، كتولي على هذا الشكل. وغادي دابا نضيف الباقي ديال المكونات. غادا نضيف هنايا نصف كاس ديال الزيت، ما يعادل تقريبا واحد 80 مليلتر ديال الزيت النباتي، 2 بيضات. نخلط الكل جيدا على هذا الشكل. وغادا نضيف كيس ديال الخميره، هذا تقريبا فيه واحد 16 غرام. نخلط الكل جيدا على هذا الشكل، كنخلط حتى كيندمج الكل جيدا. وغادا نضيف واحد المكون اللي هو مهم في هذه الوصفه، اللي هو الخل، واحد الملعقه ديال الخل اللي كتخلي الخليط كيتفاعل مزيان. نضيف هنايا واحد القبصه ديال الملحه. صافي، هذا هو الخليط ديالنا. ودابا غادي ناخذ اناء اكبر منه وغادي نضيف الخليط على هذا الشكل. نتمنى تجربوه على هاد الطريقه، كيجي رائع. وكنبقى هنايا نضيف دقيق كاس بكاس وانا كنغربلو على الشكل. هنايا راه كل كاس كيوزن واحد 100 غرام. هنايا ضفت الكاس الثاني، هذا الثالث، وغادي نضيف الكاس الرابع حوالي واحد 400 غرام عاد باش غادي نخلطو مزيان حتى كيندمج الفرص مع الخليط على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. وعاد غادي نضيف ثاني الفرص، كنبقى نضيفو دفعات وانا كنخلط على هذا الشكل حتى كياخذ واحد القوام اللي نقدر انا نكمل عجينه غير بايدي. صافي، غادي نغربل ثاني هنايا الفرص وغنبقى نضيفو دفعات. هنا تقريبا خدا ليا واحد الكميه ديال كيلو، يعني نتوما غتبقاو تضيفوه الفرص بشويه بشويه وغادي تشوفوا القوام تاع العجين. ملي كيولي العجين على هذا الشكل صافي كنكمل الخدمه غير بايدي وكنبقى نضيف دقيق. انا كنعجن، ما ديما تبقاو تضيفوه غير دفعات هكا كاس بكاس وانتم كتعجنوا العجينه ديالكم. تقريبا انا هنايا دخل واحد كيلو ديال الدقيق، وكيبقى ثاني على حسب النوعيه ديال الدقيق واش كيشرب ولا ما كيشربش. هنا ملي ولا العجين على الشكل كيف ما كتشوفوا ضفت ليه الزبده. هنا واحد 2 معالق كبار ديال الزبده تقريبا، غادي تكونوا مخرجينها من قبل من الثلاجه باش تكون لكم رطبه ويجيكم الخدمه سهله. صافي، وغادي تحطوها فوق سطح العمل العجين. غادي تضيفوا القليل ديال الدقيق وغادي تبقاو تدلكوه باش تدخلوا ليه مزيان هذيك الزبده. العجين راه ضروري كيكون على هذا الشكل باش كيجي معنا ناجح كما كتشوفوا بمساعده ديال هذيك. صافي كنجمعوا
وكناخذ الاناء اللي كندهنو مزيان بالزيت وغنضيف ليه العجين. كما شفتوا العجين راه كيكون شيئا ما كيلتصق هكا باش كيكون عندنا ناجح، باش كيكون واحد النتيجه مرضيه كيجي رطب. هذا هو القوام ديال العجين. صافي غادي نغطيه ونخليه يخمر. من بعد ما نضاف الحجم ديالو، فانا صراحه ما شدتش لي بزاف تاع الوقت لانني درت 2 معالق ديال الخميره غير باش ما يضيعش باش ما يتعطلش عليا، مع ان الجو برد درت 2 معالق كبار ديال الخميره. صافي هنايا من بعد ما ضاف الحجم ديالو كيكون على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا، راه العجين كتكون شويه ما كتلصق. ماشي مشكل، ما تخافوش منها. غادي دهنوا ايديكم بالزيت وغديروا كويرات. كنصحكم ما ديروهمش كبار بزاف لانهم باقي غادي يخمروا باقي غادي يطيبوا، يعني راه كيضاعف الحجم ديالهم تبارك الله ما شاء الله كيتزادوا في الحجم. غادي ديروا هنايا كويرات يكونوا شيئا ما صغار لانهم باقي غادي يخمروا وباقي يضاعف الحجم ديالهم. صافي انا راه بديت كنقص في هذوك الاخرين وحاولت نديرهم يكونوا قد. الا بغيتوا تقدروا تعبروهم حتى في الميزان وديروهم على حجم واحد. هنايا عندي الشوكولاته، انا خديت هذه، تقدروا ديروا حتى هذيك السائله وتعمروا بهم اللي بغيتو. هنايا كندهن ايدي بالزيت وكناخذ كل قطعه كنعمرها بالشوكولاته وكنسدها على هذا الشكل كما كتشوفوا، وكنحطها فوق سطح العمل. شوفوا كندير هاد كندوروا على هذا الشكل بايدي باش كياخذ ليا نفس الشكل وكيجي دائري. وصافي وكنستمر على نفس الطريقه، كل قطعه كنضيف ليها قطعه ديال الشوكولاته. انا في هاد البريوش درت 2 علبات ديال الشوكولاته، يعني واحد 200 غرام، وكل قطعه درتها في قطعه ديال العجين وكندوروا على هذا الشكل باش كياخذ ليا واحد الفورمه دائريه على هذا الشكل. وكنضيفو في لاطا اللي كنكون ملبساها بالورق ديال الفرن، وكنصحكم تخليو بيناتهم واحد المسافه لانهم باقي غيخمروا وباقي غيطيبوا وغادي يتزاحموا، يعني ديما نخليو واحد المسافه بيناتهم. صافي غادي نستمر على نفس الطريقه وغادي نعمرهم كاملين بالشوكولاط. تقدروا ديروهم خاويين يعني اختيار، ديروهم حتى خاويين وفاش يطيبوا تكونوا ديروهم تعمروهم باللي بغيتو. هنايا كملتهم كاملين، درت 2 لاطات ما كفاونيش، ما بغيتش نديرهم مزحمين وغادي نخليهم يخمروا حتى يضاعف الحجم ديالهم. صافي من بعد ما ضاعف الحجم ديالهم شوفوا معايا، في هذه الاثناء انا مسخنه الفران مسبقا، مسخنه على 200 درجه، ومن بعد كنهبط له درجه ل 170 باش كيطيب على خاطرو كيتحمر مزيان من التحت ومن الفوق. هنايا كناخذ بيضه، تقدروا تاخذوا غير الصفر ديال البيضه، انا خديت بيضه باش ما نضيعش صفها بياض البيض عفوا. وغادي ندهنو كامل على هذا الشكل كما كتشوفوا على القناه كامل باش كياخذ لنا داك اللون. تقدروا ديروا صفار البيض وضيفوا ليه القليل ديال القهوه ديال سريع الذوبان. المهم انا كنفضل غير البيض فكياخذ واحد اللون ذهبي ما كيتحمرش بزاف. المهم نتوما لكم الاختيار. غادي نضيف ليه هنايا الزنجلان على هذا الشكل وغادي ندخلهم يطيبوا. فالمده ديال الطياب راه ما كيستغرقش بزاف، راه واحد 10 ديال الدقائق حتى 15 دقيقه على حساب كل فرن. ردوا ليهم البال، وانا شعلت من الفوق ومن التحت، عندي فرن ديال الضو مسخنه من التحت ومن الفوق. وصافي كندخلهم يطيبوا حتى كيتحمروا وكنخرجهم. شوفوا معايا ما شاء الله كيجيو روعه، كيجيو هائلين رطبين، الصراحه روعه. نتمنى تجربوهم ينفعوكم هكا الكوتي الفطور الوليدات يقدروا يدوا مع مدرسه. صراحه هائلين. نتمنى هاد الوصفه تولي معتمده عندكم، فهي هائله صراحه كتحمر الوجه. شوفوا معايا كيجيو رطيب تبارك الله، كيجيو روعه. ملي تخرجوا من الفران نصحكم انكم تغطيوهم بمنديل، كيجيو قطنيين اكثر واكثر. صدقوني العجين كيجيو روعه. نتمنى تجربوا هاد الوصفه، ما تبخلوش ليا بلي لايك ديالكم. هانتوما شوفوا معايا كيف كيجيو خفاف بزاف. شوفوا معايا كيجيو رطيب تبارك الله.
ما شاء الله كيجيو روعه. داك الشوكولاته كيجي كيدوب، تقدروا تعمروهم بلي بغيتو، تقدروا تعمروهم بالشوكولاته الدائبه، تقدروا تعمروهم بالكوفيتير، تقدروا ديروهم خاويين ومن بعد تعمروهم بداك الشيء اللي بغيتو. كيجيو رائعين، وصفه ناجحه 100%. ما تبخلوش عليا بلي لايك والاشتراك في القناه باش توصلوا ان شاء الله بجديد وصفات. خليت لكم الراحه، في امان الله وحفظه. السلام عليكم.